Bonjour tout le monde. اليوم حنديرو معاكم دي سالي بلا بات فويتي. حنديرو لا فارس لا كريم وفرomage بلي كروفيت. الوغ تبعوا معايا لي زيتاب. هنا نبدا بلا كريم وفرomage، خدمناها ديجا بصح معليش نعاودها لكم. هنا عندي 250 مليلتر تاع الحليب، نحط لها حبه بيض، نديرو بارد في بارده، نخلطها ونزيد لها 25 غرام تاع مايزينا. نديرو اون بون كويير تاع لا سوب تكون بيان معمره. فوالا ونخلط. فوالا كي نشوف المايزينا تاعي تنحلت مليح، دوك الكاسونه تاعي نحطها فوق النار ونقعد نحرك بلا ما نحبس حتى نشوف لا كريم وفرomage تاعي عقدت. كي تعقد لا كريم وفرomage نطفي الفرنو ونحط 120 غرام تاع لو فرomage بلون. ديروا فرomage اللي حبيتوه، تقدروا ميم ديروا فرomage غابي، ديروا 120 غرام. الوغ دوك هنا لا كريم وفرomage تاعي نحطها فوق النار ونقعد نحرك حتى نشوف لا كريم وفرomage تاعي عقدت لي. كي تعقد نحطوا لو فرomage تاعنا. هذه لا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب، هنا شوفوا واش عندي. نحكم مقله ندير فيها مغرفه تاع الزيت ونزيد لها مغرفه تاع لا مارغارين وندير لها 2 سنينات تاع الثوم. وهنايا عندنا اون كونتيتي صغيره تاع لي كروفيت. تقدروا ديروا لي كروفيت سورجوليه، ديروا بانسي سال وزيدوا لها شويه فلفل كحل. فوالا ونحطها فوق النار. لي كروفيت ما ياخذوش بزاف الوقت، ميم با 2 مينوت 3 مينوت يطيبوا. كي نشوفهم سي بون طابولي نطفي عليهم، نديرهم اون كويير كافي تاع الهريسه. شوفوا الهريسه سي فاكولتاتيف، تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش. الوغ دوك هنا المقله تاعي نحطها فوق النار. الوغ هنايا بور لا بات فويتي ندير شويه فارينه سور لو بلان دو طرافاي. هذه لا بات فويتي سي لي شوت. هنا دوك ندير 2 تور باش نخدموا لي كورني تاعنا. دائما نقول لكم كي تكون عندكم لي شوت طموهم خبوهم في كونجيلاتور، كي تسحقوهم جبدوهم ديروا بهم لي فون دو تارت، ديروا بهم ميلفاي، ديروا 2 تور وخدموا واش حبيتو. فوالا هذا دوزيام تور. ندير توجور فارينا سور لو بلان دو طرافاي. نحل لاباط تاعي نشوف هاد الصق ندير توجور فارينا. فوالا هكذا ما نزيدش. فوالا هنايا نديرو دي بوندولات تاع 1 سنتيمتر. خدمنا ديجا لي كورني معكم، درنا اون فيديو صح معليش نعاودها لكم. هنا قبل ما ندور في لي كورني ديالي نحكي بشويه الماء هنا باش يلصقوا لي مليح في لي كورنيه. فوالا نديرو غير شويه ماشي حاجه. شوفوا نحكم لاباط تاعي هنا الكورني ديالي ما لازمش يبان. نبدا ندور ونمشي، وكي تمشي ما تخليش لو فيد، ديروا كيما ندير انا ما تخلوش كاع لو فيد. فوالا شو تحطي شويه لاباط على لاباط، تحطي شويه لاباط باش كيطيبوا ما يجوش فارغين في الوسط. فوالا
وهنايا كي تحطوا لي كورني الفتحه تجي من تحت. فوالا هكذا نحطهم. فوالا نزيد ندير لكم وحده دائما تخبي لو كورني تاعك لازم يتغطى. شوفوا هكذا وندور. كي تدوري تحطي شويه لاباط على لاباط. فوالا تبعوا كيما راني ندير تنجحوا فيهم. هما ساهلين وي سون بريزونطابل كي ديروهم ديسالي. هنا لا فارس تقدروا ديروا لا فارس اللي حبيتوها. ديروا لا كريم او فرomاج بصح بدلو. تحبوا ديروا فيونداشي، تحبوا ديروا بولي، كيما تحبوا. توجور الفتحه تجي من تحت. فوالا دوك هكذا نكملهم كامل ونولي لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا معايا حاجه سهله. الفتحه توجور ديروها من تحت. دوك هنا نباديجوني عندي انف اونتي ندوز لهم كامل. ونحكم شويه الجلجلان نديرو هنايا. هنايا شوفوا لاباط فيتي كي ديروا لها الجلجلان تجي بنينه. فوالا دوك هكذا لو بلاطو تاعي نديرو في الفور. الفور راني شعلاتو 180 درجه مئويه. طون دو كويسون لازم ياخذوا التحميره. لاباط فيتي كي تكون بيان محمره تجيكم بنينه. الوغ هكذا نديرهم في الفور كي يطيبوا نولوا لكم ان شاء الله. الوغ شوفوا معايا لا كريم او فرomاج. هنا كي شتا عقدت زدت لها دقيقه باش هذيك المايزينا طيب لي ما تجينيش لي غو تاع مايزينا كي ناكل لا كريم او فرomاج. 120 غرام تاع لو فرomاج. كما قلت لكم ديروا الفرomاج اللي حبيتوه. فوالا هنايا فوالا لي كروفيت تاوعي. الوغ شوفوا معايا شوفوا خلوهم بيان يتحمروا. لاباط فيتي لازم تكون بيان محمره باش تجيكم بنينه. وبيان سور كي ديروا لي بوندولات لازم تجوزوا بالبانسو الماء باش كي تدخلوهم للفوغ لاباط ما تسيباراش مع لي كورني. الوغ شوفوا كيفاش ديروهم. خليهم حتى يبردوا. هادو دي موليتهم هما خليهم حتى يبردوا. شدوهم ابان بركا ما تزيروش. هنا عبزي بيديك. هنايا كي تعبزي هنايا يتنحاو فاسيلمون. شوفوا فوالا فاسيلمون يتنحاو. شوفوا تحمروا مليح ولاباط ما تحلوهاش خشينه باش ما يجيكمش معجنه. فوالا بسم الله. فوالا نوريكم حبيبات شوفوا كيفاش نديروا لا فارس تاعنا. انا لا فارس تاعي دوك نديرها في لاكوش هادوي باش تجيني ساهله كي نعمرهم. تقدروا ميم ديروا ديريكتومون بين كوياره كافي وتعمروهم. نخلطها شويه. انا بردت لي مليحه. فوالا تقدروا ميم ديروا دي كيشه. الفتحه نديرها عريضه باش لي كروفيت يحطوها. الوغ نفد هكذا وندخل داخل ونعمر. فوالا لي كورني هادو يجوا صغار ما يقهموكمش ولا فارس ما تكونش بزاف معمره. ما لازمش تكون بزاف شارجي باش ما يقهموكمش. فوالا نكمل نعمرهم. الوغ هنا تقدروا تغابيو لو شيدار. هنايا تقدروا توجدوهم شويه من قبل كي تجو لو مومون اللي تاكلوهم
تحكموا لي كورني تاعكم فارسي، تحطوهم في ان بلاطو. بيان سور تكونوا شعلتوا الفور 10 دقائق، سخنوه مليح، ومن بعد طفيو لو فور تاعكم، دخلوا لو بلاطو تاعكم بلي كورني فارسي. واحد ميم با 2 مينوت 3 مينوت لا بات فويتي تعاود تولي كروستيونط، ولا كريم وفرomاج تعاود تولي دافيه. سما اللي يحب ياكلهم هكذا باردين يقدر ياكلهم هكذا باردين. فوالا دوك هنايا شوفوا انا حكمت حبيبات تاع لي كروفات. ندير لا ديكوراسيون تاعي. فوالا هادي جوزتهم في الزيت والزبده. فوالا نديرهم تيت ديكوراسيون. لا ديكوراسيون ترجع لكم كيما قلت لكم، تقدروا ميم ديروا فرomاج غابي. فوالا انا هكذا نديرهم لا ديكوراسيون. وبيان سور لا ديكوراسيون ترجع لكم، كل واحد يديكوري كيما يحب. كيما قلت لكم تقدروا ديروا فرomاج غابي وتاكلوهم بالصحه والهنا. فوالا عطيت لكم واحد لا روسيت بزاف هايله. كيما قلت لكم تقدروا ديروا ميم دي كيشه، دي ميني كيش. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.